ارحل فقد بانت نواياك التي كانت وما زالت تحرض عبرتي. لا خير لي في هذه الدنيا إذا أرضى بمثلك أن يمس كرامتي. ارحل وكن خصما شريفا منصفا، ولا تكن ندا يشوه سمعتي. من نمد هذا الزمان الأغبر يضحك للدنان ويبكي العنبر. انزع أخلاقك والبس على الموديل، قامت الناس تقدرك على المظهر. من نمد هذا الزمان الأغبر يضحك للدنان ويبكي العنبر. انزع أخلاقك والبس على الموديل، قامت الناس تقدرك على المظهر. ياهو تحط ايدك عليه تلقاه سيف، حتى الما تلقاه سيف تلقاه خنجر. سلم استحاتك يا وقتنا المخوش، لا تبقى ساكت مو ضميرك زنجر. ترضى الخفاف على الثقال يصعدون، وتشان بركة على النهر يتكبر. ترضاها المعزب ابو جفوف الهاك يفرغ مضيفه وبالبخل يتعير. من نمد هذا الزمان الاغبر يضحك للدنان ويبكي العنبر.